bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, nous allons voir un nouveau cours qui s'intitule le discours rapporté. Alors, c'est quoi le discours rapporté? Lorsque un individu ou une personne rapporte les paroles d'une autre personne ou rapporte ses propres propos. L'Arabia, on va expliquer ça d'une manière très simple. نجيب الحضرة شي واحد هاد الحضرة اللي غنجيبو ما خصناش نزيدو حتى حاجة فيها غنخليو وهذا هاد الهضره اسمها لو ديسكور رابورتي. يعني جبت من شي واحد باش نكتبها لا اما في التكست ديالي اولا في لو ديسكور اللي غنديرو انا في لي تكست ان جينيرال. On a deux types de discours, le discours direct et le discours indirect. De plus, il y a d'autres discours que vous allez peut-être voir, mais ce n'est pas l'objectif de notre cours aujourd'hui. Alors, on passe au discours. Alors, le discours direct, شنو هي؟ يعني بحال كنقولوا الديسكور مباشره، كنجيبو ديريكت، يعني كنجيب من عند شي واحد اللي قال لا غنكتب بحال هكا ما نزيد حتى حاجه فيها. On appelle le discours rapporté direct. Alors en français on dit les paroles sont rapportées encadrées entre les guillemets. يعني ملي نجيبو هاد الحضره هذا ماشي غنكتبها هكا ديريكت، لا خصنا نجيبو واحد فيرب انترودكتور مثلا دير، يعني قال لا عندي جوج نقاط كنفصل لي غيومين. هاد الحضره اللي جبتي اللي ماشي ديالي كنكتب في وسط منه. هذا اون ابل لو ديسكور ديريكت، يعني ما جبت حتى حاجه فيها. قال لا مثلا قال لا محمد غدا ما نجيوش، هذا سي لو ديسكور الحضره ديال محمد ماشي ديالي. فهاد لو ديسكور هذا on a la présence de deux points plus les guillemets. Alors il y a d'autres verbes aussi qu'on peut utiliser à part le verbe dire, comme le verbe déclarer, reprendre, etc. Donc on verra ça dans une autre nouvelle vidéo. Un dernier exemple, ma femme a dit, le petit déjeuner est servi. Ma femme a dit, deux points, entre guillemets, le petit déjeuner est servi. Ça c'est le discours direct, parce que cette parole n'est pas de moi. On va passer maintenant au discours indirect. On chauffe d'abord le discours indirect. Le discours indirect, cette fois-ci ماشي مباشرة، لا العكس. يعني هاد الحضرة اللي جبت نقدر ندير شي موديفيكاسيون، ولكن فين غندير موديفيكاسيون؟ على حسب الانسان اللي كيهضر او الفعل، يعني الوقت ديال الفعل اللي فيها. اذا كنت كيهضر على الماضي خصني نديرو هاد لو فيرب على واحد الوقت اللي كيجي معاه. انا نشوف كيفاش غنديرو واحد لا ترانسفورماسيون. Alors le discours indirect sont des paroles sont rapportées dans une proposition subordonnée. On نشوف l'emploi des subordonnés. هنا عرفنا les subordonnés ضروري يكون فيها le pronom relatif. طبعا d'autres pronoms. Aujourd'hui ce n'est pas notre objectif, mais on le verra dans une autre nouvelle vidéo. Remarque, les deux points هاد جوج نقط اللي كتعني في الاول في الديسكور ديريكت هنا ما يبقاش. هاد دو بوين جوج نقط غيمشي بحالو، وهاد لي غيومي تا هو غنزولو، ولكن ملي غنزولو هذا خصنا نبدلو على واحد لو برونون اللي اسمه لو برونون ريلاتيف كو مثلا. هاد كو يعني جاو بلاصه ديال دو بوين و لي غيومي. مثلا ما فام ا دي كو لو بيتي ديجيني اي سيرفي. دونك هاد الحضره لا فراز اللي عندي دابا ولو لان كاين واحد لا ديفرنس شويه، دو بوين مشاو لي غيومي مشاو درت بلاصه ديالو كو. دونك ما فام ا دي que le petit déjeuner est servi. مورا هاد الديسكور انديريكت نعطيكم واحد ليكزامبل ديال لي فيرب اللي تقدر تستعمل فيها باش يكونوا لو فيرب انترودكتور. هاد لي فيرب هذا مهم بزاف، يعني هما اللي غداخلنا لو ديسكور اللي غنجيبو اللي ماشي ديالي، وطبعا ربما يكونوا ديالي ولكن دو مانيير ديريكت. باش غنديرو واحد لا ترانسفورماسيون بين ديسكور ديريكت و ديسكور انديريكت. عندنا جوج الحلول. هاد الحلول شنو فيها؟ الاول سنشوف حد لو فيرب انترودكتور، هو اللي مهم. لو فيرب انترودكتور سنعرف الوقت ديالو، اذا كن هو في الحاضر او في المستقبل. يعني خصك تعرف الحضره اللي جبت، هاد الحضره ما غنديروش موديفيكاسيون، يعني ما غنبدلوش الفعل اللي فيها، ما غنبدلوش الوقت ديال الفعل. يعني اذا كنا الحضره فيها في الحاضر يعني كيبقى او تا هو كيبقى في الحاضر، يعني ما كيبدلوش. في الماضي هاد الحضره في الماضي كنكتب بحال هكا في الماضي بلا ما نزيد بلا ما ننقص. اذا لو فيرب انترودكتور
في الحاضر أو في المستقبل. إذا كان لو فيرب introducteur ديالنا يعني في الماضي لو باسي، شنو غنديرو هنا؟ خصني نديرو واحد لا ترانسفورماسيون، يعني الهضره اللي غنجيبو الفعل اللي فيها تنشوف الوقت ديالو وكاين واحد لا كوريسبوندانس ديالو في الوقت اخرين. غنشوف واحد الطابلو نشرحكم مزيان باش تفهم هاد الطابلو هذا عاوتاني. دونك مثلا الهضره فيرب انتروديكتور في الماضي مثلا باسي كومبوزي ou bien plus que parfait, l'imparfait, passé simple. Exemple, il a dit, il disait, il avait dit, il dit. Alors, إذا كان واحد الفيرب انتروديكتور ولا الفيرب انتروديكتور اللي شفنا قبل يعني فات واحد الوقت فيه هادي نقدر ندير لا ترانسفورماسيون. دونك لا ترانسفورماسيون باينه يعني في لي برونون انسان يعني لي برونون حتى لي فيرب غنبدلو او لي فيرب يعني الوقت ديالو. نعطيكم واحد الطابلو، هاد الطابلو شنو فيا؟ عندي واحد ديسكور ديريكت وواحد ديسكور انديريكت. اذا كان لو فعل يعني ديال الهضره مباشره اللي يجيب لنا يعني يكون في الحاضر او في لامبارفي مثلا الماضي، دونك مي غندير لا ترانسفورماسيون في لو ديسكور انديريكت غادي ندير واحد الفعل هذا غنديرو في لامبارفي. اذا كون لو فيرب ديال لو ديسكور اللي يجيب لنا يعني في الباسي كومبوزي ولا باسي سامبل او بليس كو بارفيت يعني خصني نديرو في لو ديسكور انديريكت لو فعل ديالو في بليس كو بارفيت. اذا كان لو ديسكور ديريكت اللي عندي يعني الفعل ديالو في المستقبل او لا كونديسيونيل يعني لو ديسكور انديريكت كيكونوا في لو كونديسيونيل دو بريزون. في الاخر شنو نقول لكم يعني اذا كان لو فيتور انتيريور le futur antérieur du discours direct out هذا غنديرو في لو كونديسيونيل du passé parce que antérieur شنو antérieur اللي فات الماضي. نحاول واحد الطابلو صغير يعني باش تفهم لا ترانسفورماسيون ديال الفعل دي ديسكور ديريكت في الديسكور انديريكت. مورا هادي كاين واحد ترانسفورماسيون اخرين اللي خصني تعرف مزيان. يعني ملي زولنا هاد الديسكور ديريكت غنزولو جوج نقاط ولا غيومان يعني يمكن نخدم على كيفاش غنديرو سي le discours indirect. Ce fait quand la question posée est fermée. يعني فوقاش نديرو سي إذا كان عندنا واحد السؤال دي ديسكور ديريكت يعني واحد السؤال مشدود. علاش مشدود؟ الجواب ديالو كيكونوا إما وي أو لا نو. إذا كان هكا نقدر نترانسفورميها نديرو سي في الديسكور indirect. نشوف اوتر بروبوزيسيون عاوتاني. اذا كان عندنا في السؤال ديالي يعني في الديسكور ديريكت عندنا اسكو، في الديسكور انديريكت يعني كيراجع سكو. وطبعا الوقت اللي كاين الوقت غيتبادلو مثلا نقولو aujourd'hui on dit ce jour là demain on dit le lendemain etc. دونك هاد كاملين ان شاء الله نعطيكم واحد الطابلو في الاخر يعني كلشي فيا. وإذا كان شي سؤال مرحبا n'hésitez pas à me poser des questions. Si vous avez aimé la vidéo, n'hésitez pas à liker ou à partager et vous abonner sur notre chaîne. Attendez-moi dans la prochaine vidéo et à très bientôt.